السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على الراوتينغ في ASP.NET Core MVC. دونك دابا غنمشيو لو بروجي ديالنا بطبيعه الحال. غنمشي ندير واحد ليكزيكسيون كونترول F5 فوالا. دونك بيان سور هنايا ما كيلقاش ديفولت راوت اللي هي الهوم سلاش اندكس بيان سور، كيعطيني الميدلوير الاخر بطبيعه الحال اللي هو run. الا مشينا او نيفو ديال ستارت اب كلاس غنلقاو بلي ان هذا هو الميدلوير فوالا اللي تيكزيكوتا. علاش؟ لان هاد يوز ام في سي ويز ديفولت راوت ميدلوير عنده بالنسبه ليه ديفولت راوت شنو هو. الا مشيت درنا ليه جو تو ديفينيشن اولا غير حطيت عليه الكيرسور ودرت هنا بلاس غنلقى بلي ان بالنسبه ليه ديفولت راوت سميتها ديفولت. ولاحظوا معايا الهوم سلاش اندكس وهذا واحد البارامتر اللي هو اوبسيونيل سامارش. داكشي علاش بيان سور كيلقى حتى شي كونترولر سميتو هوم، ما كيلقى حتى شي اكشن سميتها اندكس، وما تيلقى حتى شي بارامتر اللي هو سميتو اي دي، الوغ كيمشي ديريكتومون تيرمينال ميدلوير اللي سميتو ران. تري بيان. دابا نجيو بيان سور نافيغيو ونمشيو لهنايا وندير سلاش امبلويي سلاش ديتيلز. دونك لاحظوا معايا هنا عطاني ايرور. ديال هاد الايرور دونك غنحاولوا نرجعوا. دونك فين هي امبلويي ديتيلز؟ دونك عندي هذه هي where is it. دونك فين هي الفيو ستارتس. دونك ديجا عندنا هاد اللينك هذا ما كاينش، داكشي علاش عطاني داك الايرور بطبيعه الحال او نيفو ديال النافيغيتور فوالا قال لي ما كايناش هاد الفيو هادي. تري بيان. دونك بيان سور دابا غنحيدو حنا هادشي غنديرو ديريكتومون لاي اوت وحده فوالا مزيان. او فوالا غنمشي او نيفو ديال الدوسي هذا غندير لي سوبريمي اولا خليوه ماشي مشكل، وغنمشي للكونترولر ديالنا اللي سميتو امبلويي كونترولر ونحيد هاد الفيو باك. اوكي تري بيان. كنترول شيفت بي ونعاود ندير ليكزيكسيون باش نتعرفوا بيان سور شنو كيوقع. الوغ دابا غندير ريفريش. دونك لاحظوا معايا غير افيشي ليا الديتيلز مازال كيعطيني ايرور. دونك كنحاول باش نشوفوا هاد الايرور شنو هو عاوتاني. دونك بالنسبه لي فين هي الفيو ستارت؟ كاينه وحده اخرى فيو ستارت ها هي. دونك غنحيدوا هاد الفيو ستارت اوكي حتى هي كديني لواحد اللوكيشن ما كاينش حيت درنا ديليت بالنسبه لي دوسي ما علينا. دونك كنترول شيفت بي وغنمشي او نيفو ديال النافيغيتور ودابا غندير ريفريش فوالا. دونك افيشي لي هنا لي زانفورماسيون ديال لومبلويي بطبيعه الحال اللي الايديو ديالو جوج او نيفو ديال ديتيلز. الوغ دابا بيان سور شنو هو اللينك ديالي؟ اللينك هو هذا فوالا. دونك كنشدوه بيان سور نحطوه هنايا باش يبان لينا فوالا. الوغ شنو كيوقع هنايا؟ قلنا بيان سور في ASP.NET Core كيمشي كيشوف الكونترولر ديالك سا مارش. الكونترولر ديالنا شنو سميتو؟ امبلويي. دونك ما كيشوفش هاد الطرف هذا ديال لو نو اولا كيشوفش كونترولر اللي هو البريفيكس بطبيعه الحال، وكيمشي كيلقى هنا ديتيلز اللي هي الاكشن ديالك. دونك الاكشن هي لا ميثود اللي غاتيكزيكوتا. الوغ كيمشي ديريكتومون الاكشن وكيمشي كيدير اللوجيك اللي عندك هنايا بطبيعه الحال كيدير ليه ليكزيكسيون وكيريتورني سوا فيو ريزولت سوا جيسون ريزولت سوا اوبجيكت ريزولت. دونك في الحاله ديالنا كيرد ليا فيو. تري بيان مزيان. الوغ هنا دونك لاحظوا معايا الا مشيت بيان سور درت غير شي غلط مثلا قلت له ديني الديتيل ما كايناش ديتيل اللي هي الميثود اولا الاكشن ديالي. دونك لاحظ معايا بيان سور خصو يعطيني ايرور يقول لي 404 يعني بلي ان لاباج ديالي نوت فاوند. دونك عطاني هو هلا وورد يعني بيان سور الا مشينا للستارت اب ديال البروجي ديالي جا بغى يتريتي داك اليو ار ال سامارت داك اليو ار ال ما لقاش بغى يتريتي ما يلقاش بطبيعه الحال مشى بغى يافيشي لك بيان سور هذيك 404 اللي بلي ان لاباج ما كايناش مي لقاها التيرمينال ميدلوير سامارش. اجي دابا نديرو ليه مثلا شي كومونتير وندير كنترول شيفت بي سامارش ونرجع دابا ندير ريفريش. هنا فين غيعطيني بطبيعه الحال غايقول لي HTTP ايرور 404 ايرور بطبيعه الحال بلي ان هاد لاباج هادي ما كايناش اولا هاد اللوكيشن اللي غادي ليه انت كان نوت بي فاوند. تري بيان مزيان. دونك نرجعو دابا بيان سور التيرمينال ميدلوير مزيان. دونك قلنا هذا هو الديفولت راوت. نقدروا حنا نسبيسيفيو الراوت بطبيعه الحال اون نيشيليز كوا يوز من في سي اوكي. وعندنا كتاخذ اون بارامتر فوالا عندها واحد الاوفرلود اللي كياخذ ليا واحد الروت اللي هي اي روت بيلدر اللي هي عباره على واحد الاكشن اوكي. دونك انا غنستعمل البلاندا اكسبريشن. دونك غنقول ليه روت اوكي وعندي واحد لا ميثود root dot map root. تري بيان. دونك دابا غندير الراوتينغ. دونك عندي جوج ديال لي بارامتر. كاين البارامتر الاول اللي هو النيم، ثاني حاجه اللي هو التمبليت. دونك كنقولوا النيم ايكوال نعطي شي سميه بار ديفون نسميه مثلا ديفولت
اوكي ديفولت روت اوكي فيرغول وهنا كندير تامبليت ديالي ايكوال اولا دو بوين شناهي دونك التامبليت ديالنا بيان سور تعرفنا عليها كنديرو الكونترولر الاكشن وعاد البارامتر تري بيان دونك كنحلو كوم سا تنقول ليه شوف الكونترولر بار ديفو مثلا ايكوال اللي هو امبلويي سا مارش سلاش دونك كندير واحد انتر هنا باش يبان لكم دونك سلاش اكشن ايكوال مثلا اكشن ديالنا الباي ديفولت نسميوها اندكس سلاش وعندي الاي دي اللي هو البارامتر سا مارش دونك حنا ما نديروش دابا الاي دي بطبيعه الحال نخليوه من بعد دونك دابا ندير واحد البوين فيرغول كنترول شيفت بي ونمشي او نيفو ديال البراوزر وندير ريفريش دونك بطبيعه الحال انا عطاني تيرمينال ميدل وير دونك كنحيد هاد اليو ار ال فوالا كامل وغندير انتر باردون دونك نحيد هذا تيديني دونك نحيد هذا وندير انتر لاحظوا معايا داني الديفولت اللي هي ليست بحال دخلت الامبلويي سلاش اندكس اوكي دونك بحال دخلت لنا انا اللي سبيسيفيتا هنا بطبيعه الحال سا مارش تري بيان سور ملي مشينا درنا النافيغيشن عاوتاني الديتيلز الوغ كيجي هو بالنسبه ليه عنده لا ستركتور شناهي هي كنترولر اللي هو بالنسبه لنا امبلويي والاكشن اللي بالنسبه لنا هو ديتيلز دونك كيستعمل هذا الروت هذا ولا هذا الماب روت وكيستعمل هذه هي الديفولت مي لا ستركتور او لا التمبليت اللي كيمشي عليها هي هذه كنترولر سلاش اكشن سا مارش اجيو دابا بيان سور نصيفطو شي بارامتر فور اكزامبل نقولو سلاش 1 دونك لاحظوا معايا قال لي عطاني هلو وورد هادشي كيعني بلي انه ما قدرش يدير ريزولف لهاد اليو ار ال يعني يقول لك بلي ان لا باج نوت فاوند غير هو نحيدو هذا بيان سور كنترول شيفت بي وغنرجع بيان سور او نيفو ديال النافيغيشن ندير ريفريش غيقول لي بلي ان هاد لاباج ما كايناش علاش لانك عطيتيه هنا واحد البارامتر اولا واحد البارامتر اللي هو الثالث سا مارش الوغ بالنسبه ليه ما كاينش هاد البارامتر داكشي علاش خصنا نديفينيو هنايا في التمبليتس دونك كنقول ليه سلاش غيكون عندي واحد البارامتر انت كتسميه باي ديفولت حنا كنسميوه اي دي تري بيان سا مارش كنترول شيفت بي دونك دابا بيان سور غنمشي دابا ندير ريفريش ما غيعطيني حتى شي ايرور وغيافيشي لي الريزولت بطبيعه الحال واخا درت له هاد الان ما عنده حتى شي اشكال مي الا بغيت ندير ريد اولا بغيت نقرا هاد البارامتر اللي كاين هنا سا مارش غنمشي بيان سور او نيفو ديال الامبلويي كنترولر وغنقول ليه عافاك راه غيجيك واحد البارامتر اللي سميتو اي دي تري بيان دونك نركزوا عليها اي دي دونك هنا نمشيو بيان سور نجيبو باي اي دي سا مارش دونك الاي دي اللي سيزا اللي ديال سلاش 1 غياخذ داك ال1 اللي كاين هنايا اجي دابا نديرو هنا مثلا واحد بريك بوينت وغندير واحد ستارت دونك ردوا معايا البال دونك غيمشي نافيغي ليا الديفولت لوكيشن اللي هي بيان سور امبلويي اللي هي الاندكس اكشن ميثود فوالا شنو عطاني ايرور 404 علاش عطاني ايرور 404 لانه شنو مشى دار الا جيتو معايا للسولوشن ديالي شنو كاين عندي في الستارت اب شنو قلت له غيكون عندك الكنترولر الاكشن والاي دي سا مارش بالنسبه لنا باي ديفولت هو الامبلويي والاندكس وواحد البارامتر سميتو اي دي الوغ هو فين مشى لك الكنترولر ديالك اللي سميتو امبلويي كنترولر مشى الاكشن اللي سميتها اندكس ولكن ما لقاش البارامتر داكشي علاش هو ما قدرش يدير لك الريزولف لهاد اليو ار ال سا مارش حنا ماشي شغلنا فوالا رجع لهذا فوالا دونك ما قدرش يدير لك الريزولف لهادشي دونك حنا اللي كيهمنا هو اننا نمشيو الامبلويي ديتيلز سلاش 1 دونك لاحظوا معايا الا جينا لهنا غنحطوا الكيرسور على الاي دي فوالا شحال فيه 1 تري بيان دونك هذاك البارامتر حنا اللي كنافيكتيو سا مارش دونك كندير سويفون فوالا وغي افيشي ليا ديال ال1 سي لا ميم شوز مثلا قلت له 3 ندير انتر دونك لاحظوا معايا الاي دي شحال فيه 3 سا مارش تري بيان مثلا كاين اللي غيسولني يقول لي الا بغيت نسميه اي دي سميه اللي بغيتي فور اكزامبل بغينا نسميه ماي اي دي اوكي وغندير ليه هاد ماي اي دي غنحطو هنا سا مارش وغنتعرفوا على الكويري سترينغ بطبيعه الحال دونك هاد ماي اي دي اجيو نديرو مثلا هنايا ستارت ونشوفوا واش غيعطيني شي ايرور او لا ملي غندير ليه سلاش امبلوي سلاش ديتيلز فوالا غنجي نقول له سلاش امبلوي سلاش ديتيلز سلاش 1
وغندير انتر. غنشوف هاد ماي اي دي شحال ياخذ. بالنسبه ليه هو 0 سا مارش، حيت بيان سور باي ديفولت الفاليو ديال مثلا نون nullable value type كيعطيها 0. دونك علاش بيان سور حنا شنو درنا؟ بيان سور درنا 1. دونك ما تعرفش عليه بطبيعه الحال. كي غيدير باش يتعرف عليه خصني هاد ماي اي دي، هاد السميه هادي نمشي نديفينيها في ستارت اب. يعني خصني نقول ليه ما نكونش سميتو اي دي، يكون سميتو ماي اي دي بيان سور باش ياخذوا اون كونسيديراسيون. دونك دابا غنمشي نعاود ندير ستارت للسولوشن ديالنا ولا ديال البروجيكت ديالنا، وغنمشي نافيغي /employee/details/4. دونك لاحظوا معايا هنايا ماي اي دي شحال كيكون يساوي 4. تري بيان مزيان. دابا عرفنا كيفاش التسميه والديفولت نيم اللي كيكون بطبيعه الحال. دونك غنرجعوا اي دي، غنرجعوا نمشي للستارت اب ونرجعوا اي دي. تري بيان. دونك كي دابا اللي غيسولني غيقول لي بطبيعه الحال فوالا غنرجع لماي اي دي وريزيت هيا اي دي. تري بيان. دونك ندير كنترول شيفت بي اوكي، وندير كنترول اف 5. كاين اللي غيقول لي مثلا هنايا الديفولت لوكيشن هو /employee/index سا مارش. دونك خصو يدخل لي هنا، ولكن قلنا خصو البارامتر الثالث اللي هو مثلا شي بارامتر واخا نزيدوه من عندنا باش نقادو لا ستريكتور. بيان سور هذا خصنا نردوه اوبسيونيل، حيت كاينين دي اكشن ما كيستعملوش هاد البارامتر. الوغ شنو نجي نقول ليه بطبيعه الحال؟ خصني نمشي للستارت اب ونقول له شوف هاد الاي دي، هاد البارامتر اللي هو الثالث الوغ يكون اوبشنال او لا اوبسيونيل. تري بيان. دونك دابا الا درت كنترول شيفت بي وعاود درت ليكزيكسيون ما غيعطيني حتى شي ايرور. فوالا هو عطاني الريزولتا سي لا ميم شوز. هنا الا حيدت هكا ودرت كونتري ما عطاني حتى شي ايرور. سا مارش تري بيان. دونك بيان سور هادشي هذا هو الكونفنشنال راوتينغ. دونك هذا هو الميثود الاولى في الراوتينغ بطبيعه الحال، حيت عندنا جوج ديال لي تكنيك، عندنا لي كونفونسيوني وعندنا الاتريبيوت راوتينغ. تري بيان. غنجيو دابا مثلا نكريو واحد الكونترولر ثاني، مثلا نسميوه واحد الدوسي، نسميه مثلا اولا نحيدو هاد الدوسي اوكي. غنكريو واحد الكونترولر جديد اوكي، غنديرو امبتي اد اللي هو عباره على اون كلاس. كونترولر هو عباره على اون كلاس، غنسميه مثلا ديبارتمنت اوكي، وغندير اد. تري بيان. دونك راحدوا معايا هو عباره على اون كلاس كيف ما شرحت لكم بلا ما نديروا الانهيرتنس من هنايا. وغندير مثلا غير غير سترينغ، ويرد ليا اون شان دو كاركتير وغيقول لي hello from index action method from department controller اوكي. تري بيان. دابا نديرو كنترول شيفت بي وغنمشيو او نيفو ديال النافيغيتور اولا نديرو كنترول اف 5 ونمشيو دابا نافيغيو الديبارتمنت سلاش وات اندكس. فوالا ها هو قال لي hello from index action method from department controller. تري بيان. دونك دابا بيان سور تعرفنا علاش كيفاش كنقادو الراوت ديالنا، كيفاش كنقادو تامبليت، عرفنا بلي ان هذا البارامتر اللي هو اوبسيونيل، تعرفنا على كيفاش كنحط له النون ديالو باش ما نتقولبش بيان سور، حيت هو باي ديفولت كيكون اي دي بيان سور، حنا كنسميو اللي بغينا بيان سور، وكيفاش كندير له ريد اترافير الاندكس او الاكشن ميثود ديالنا كيف ما درنا في ديتيلز بطبيعه الحال. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. دونك نرجعوا للسلايد. دونك في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنشوفوا الاتريبيوت راوتينغ. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم.